سلام، هادو جيهان وسفيان. من بعد ما كان عندهم فريق إيكيا في الدار باش ياخد القياسات ديال المطبخ ديالهم، جاو اليوم باش يستافدوا من عرض 30% على المطابخ من إيكيا. وهذه هدى اللي هي la responsable département cuisine في إيكيا. من بعد ما شرحوا ليها كاع الاحتياجات ديالهم وسولاتهم وجاوبوها، خداتهم في جولة في قسم المطابخ باش يشوفوا كاع الحلول والمنتجات ويتعرفوا على الاختيارات الكثيرة اللي كاينة. هاد الجولة كانت فرصة باش يتعرفوا حتى على الأشكال ديال الكوزينات اللي كتوفرهم إيكيا باش تناسب الذوق والاحتياجات ديال كل واحد. أيضا شافوا حتى حلول التخزين وال rangement في les meubles haut et bas باش la cuisine ديالكم كتبقى نقية ومجموعة واي واحد يخدم فيها في راحته. وحتى les finitions من les couleurs، les matières، les surfaces، les plans de travail، les éviers mitigeurs، وحتى les poignées، وحتى l'électroménager اللي كيجيب une garantie د 5 سنين. وباش نكملوا la cuisine، فبطبيعة الحال ضروري ب une table à manger باشكال مختلفة واحجام مختلفة باش تناسب جميع العائلات. كيف ما كاينه حتى خدمة تمويل مجانية الى غاية 24 شهر، وحتى خدمة تصميم باش هكا كتعرفوا كاع les détails وكتشوفوا la cuisine ديالكم قبل ما تحقق في ارض الواقع. الا كنتو حتى نتوما كتحلموا تبدلوا الكوزينة ديالكم اولا تصايبوا وحده جديده، فما عليكم غير اتصلوا بينا على هذا الرقم، والفريق ديالنا غيتكلف بكل شيء. غيجيو حتى لعندكم باش ياخذوا القياسات في داركم ويعاونكم تختاروا les options اللي بغيتو بحلول التمويل اللي كتفضلوا، ويديروا لكم حتى التصاميم و assurer la livraison، montage.